السلام عليكم. اذا نكملوا لي زيكزارسيس اللي بقاو لنا في هذا الدرس ديال لي ترانسفورماسيون رابيد et لي ترانسفورماسيون لونت. كنا خدمنا ليكزارسيس 1 2 et 3. بقاو لنا ليكزارسيس 4 et 5. بالنسبه ليكزارسيس 4 on met en contact une masse de 2 grammes d'aluminium dans une solution d'acide chlorhydrique. عطاونا la formule ديال هاد la solution de concentration C1 et de volume V1. On observe un dégagement gazeux de dihydrogène et la formation des ions d'aluminium. يعني هنايا عطاونا وبينوا لنا لي رياكتيف ولي برودوي، يعني بكل سهوله غادي نقدروا نكتبوا ليكواسيون دو لا رياكسيون. وهذا هو السؤال الاول. Alors écrire l'équation bilan de la réaction chimique et indiquer les couples mis en jeu. Alors هنا فاش هضروا لنا على les couples il s'agit d'une réaction d'oxydoréduction. دابا باش نكتبوا هاد ليكواسيون غادي نشوفوا شكون عندي في لي رياكتيف. alors هنا l'aluminium بلس باش نعرفوا الالومنيوم مع من غادي يتفاعل. هنا عندي هاد لاسيد كلوريدريك اللي كيتكون اش بلس و سي ال مو. هنا غادي يتفاعل الالومنيوم مع اش بلس. هاد سي ال مو ما كيشاركوش في لا رياكسيون، كنسميوهم دي زيون سبيكتاتور. دابا نتوما حتى لا ما عرفتوش واش غادي يشارك هاد سي ال مو في لا رياكسيون ولا لا، غادي تكتبوا لي برودوي. شنو عندنا في لي برودوي؟ عندنا لي زيون Al3+ لي زيون d'aluminium. on a le dihydrogène، يعني هنايا ما كاينش كاع ليليمون دو كلور، وبالتالي راه ما شاركش في هاد لا رياكسيون. دابا ندوزو ليطاب الثانيه سي ليكيليبراج دو ليكواسيون. كنشوفوا بان هنايا عندي ان اليمون d'aluminium، هنا ان اليمون d'aluminium. بالنسبه للهيدروجين هنا عندي ان اليمون، بالنسبه هنا عندي 2. alors il faut multiplier par 2. بالنسبه لي شارج يعني خاص تكون هاد ليكواسيون ايكيليبري لا من ناحيه ديال لي زيليمون شيميك ولا من ناحيه ديال لي شارج الكتريك. هنا عندي 2 شارج بوزيتيف وهنا عندي 3 شارج بوزيتيف. باش يولي عندي نفس العدد غادي نضربو هنايا في 2 وهنايا في 3. alors 3 fois 2 غادي تولي لي هنايا 6. دابا الا حسبنا غادي تكون هنا عندي 6 شارج بوزيتيف وحتى في هاد لو كوتي هذا 6 شارج بوزيتيف. غادي نرجعوا للهيدروجين. هنا ولا عندي 6 éléments d'hydrogène. هنا غادي نضربو في 3. وبالنسبه للالومنيوم هنا عندي 2. alors il faut multiplier par 2 وكنلقى واحد ليكواسيون اللي هي équilibrée. دابا بالنسبه لي كوبل اللي شاركوا في هاد لا رياكسيون غادي نجبدوهم من هنا. يعني الالومنيوم باش يتحول Al3+ il a perdu 3 électrons. اذا هاد الالومنيوم فقد دي électrons وبالتالي راه هو لو ريدكتور. لو ريدكتور غادي نكتبوه هنا Al3+ هو لوكسيدون، غادي نكتبوه هنايا هو الاول. ندوزو دابا لو كوبل الثاني اللي فيه H+ و H2. يعني H+ elle a gagné des électrons pour se transformer en H2. alors c'est l'oxydon. دائما اللي كيكتسب هو لوكسيدون. لو كوبل الثاني كيتكون من H+ ومن H2. هادو هما لي دو كوبل اللي شاركوا في هاد لا رياكسيون. ونقدروا نعاودو نكتبوا هاد ليكواسيون بيلون الا استعملنا هاد لي دو دومي ايكواسيون. يعني كنكتبوا لا دومي ايكواسيون ديال هاد لو كوبل، كنبداو ب ال هو لو رياكتيف وهو لو ريدكتور ديال هاد لو كوبل. يعني باش يعطيني Al3+ راه فقد 3 الكترون. هنا كنزيدو 3 الكترون. وبالنسبه ل H+ اللي هو لوكسيدون يعني هو اللي غادي يكتسب لي الكترون. هنايا pour équilibrer l'élément d'hydrogène وهنايا 2 électrons. عندي لي دو دومي ايكواسيون. alors باش نجمع هاد لي دو دومي ايكواسيون خص يكون لو ميم نومبر ديال لي الكترون. هنا عندي 3 الكترون وهنا 2 الكترون. هنا غادي نضربو في 2 وهنايا في 3 ونجمعوا هاد لي دو دومي ايكواسيون غادي يعطيونا هاد ليكواسيون بيلون. Deuxième question, de faire le bilan des espèces chimiques présentes à l'état initial. Alors شكون هما les espèces chimiques اللي كاينين في l'état initial؟ بطبيعة الحال غادي يكونوا les atomes d'aluminium. يعني l'aluminium à l'état solide. غيكون عندنا هاد H+، يعني les ions H+، غنزيدو هنايا AQ يعني hydraté دايرين بدي موليكول دو. نفس الشيء غيكون عندنا حتى Cl-. alors Cl- واخا ما كيشاركش ولكن كاين في الاول. يعني في ليطا انيسيال راه كاينين لي زيون دو كلور Cl- AQ. وكاين بطبيعه الحال دي موليكول دو بيسك راه عندنا واحد لا سوليسيون اكوز يعني راه كاينين لي موليكول دو H2O à l'état liquide. 3. Dresser le tableau d'avancement, déduire la valeur de X max. بالنسبه لو طابلو دافونسمون راه ما كنظنش ان مازال شي حد
ما كيعرفش انه يرسم هاد لو طابلو دافونسمون يعمر فيه لي كونتيتي دو ماتيير. او كنرسموا هاد لو طابلو. بالنسبه لي كونتيتي دو ماتيير غيكونوا اون مول، ولكن هنا ما عطاوناش لي كونتيتي دو ماتيير. بالنسبه للالومنيوم عطاونا لا ماس ديالو، او الا عطاونا لا ماس غادي نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير بالعلاقه اللي كتجمعها مع لا ماس. او لا كونتيتي دو ماتيير ايغال لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. بالنسبه لا ماس سي 2 غرام. بالنسبه لا ماس مولير راه عطاوها لنا سي 27 غرام بار مول. كنحسبوا كنلقاو لا كونتيتي دو ماتيير ديال الالومنيوم. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش بلس، هنا عندنا لا كونسونطراسيون، هنا عندنا لو فوليوم. او غادي نضربوا لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم، غادي تعطيني شحال لا كونتيتي دو ماتيير دو اش بلس. اذا نعمروا لو طابلو بهاد لي كونتيتي دو ماتيير. يعني في ليطا انيسيال شحال كان عندنا ديال الالومنيوم سي 0.074 مول، يعني كلشي بالمول. بالنسبه لاش بلس سي 0.1 مول. بالنسبه لي برودوي يعني في ليطا انيسيال مازال ما عنديش هاد لي برودوي. بالنسبه ليطا انترميديير يعني هنا غادي تنقص واحد لا كونتيتي دو ماتيير. شحال غادي ينقص من هاد لا كونتيتي انيسيال؟ غادي تنقص 2 اكس. اكس هو لافونسمون، هادي غادي تنقص منها سي 6. يعني دائما كنستعملوا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك موان 6 اكس، وهنا تكون واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال 2 اكس، وهنايا واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال 3 اكس. بالنسبه ليطا فينال يعني كيكون لافونسمون ماكسيمال، وبالتالي كنعوضوا هاد اكس باكس ماكس. دابا ندوزو نحددو شحال اكس ماكس. اذا هاد اكس ماكس مهم لافونسمون ماكسيمال اننا نعرفوه، لان الا عرفناه غادي نقدروا نحددو لي كونتيتي دو ماتيير على ليطا فينال، لان ها هي لا كونتيتي دو ماتيير على ليطا فينال. هادشي كامل اللي كتبين هنا سي دي كونتيتي دو ماتيير على ليطا فينال. شكون لانكونو اللي ما عارفينوش هنا؟ هو اكس ماكس. يعني لا عرفنا اكس ماكس غنعرفوا لي كونتيتي دو ماتيير، نقدروا نعرفوا لي كونسونطراسيون في ليطا فينال، لي فوليوم، يعني كلشي كنعرفوه من بعد. دابا باش نحددو اكس ماكس قلنا كنحطو دو زيبوتيز. في الاول كنفترضوا بان ال الالومنيوم هو لو رياكتيف ليميتون. الا كان هو لو رياكتيف ليميتون لا كونتيتي دو ماتيير ديالو على ليطا فينال ايت ايغال 0. ها هي لا كونتيتي دو ماتيير على ليطا فينال. كنجبدو من هنا شحال اكس ماكس، كنحسبو كنلقاو هاد لا فالور. نحطو ليبوتيز الثانيه، الا كان اش بلس هو لو رياكتيف ليميتون يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالو على ليطا فينال ايت ايغال 0. و كنجبدو شحال اكس ماكس في هاد الحاله. كنقارنوا ما بين هاد لي دو فالور، كناخذوا لا فالور لا بلو بيتيت هي اللي كتمثل لنا اكس ماكس. بالنسبه لكيسيون 4 ديتيرميني لو فوليوم دو غاز كي سو ديغاج. الوغ شكون هو لو غاز اللي كيتكون هنايا؟ اذا في هاد ليكواسيون نقدروا نزيدو حتى ليطا فيزيك ديال هاد لي زيسبيس. يعني الالومنيوم هنا راه في ليطا سوليد. بالنسبه لاش بلس كنكتبوا اكو. بالنسبه لي زيون كنكتبوا اكو، يعني راه دايرين بهم دي موليكول دو. هنايا كنكتبوا اكو، وهنايا اش 2 سي ان غاز. نقدروا نزيدوا هاد العلامه اللي كتبين بانه ان غاز. او باش نحسبوا لو فوليوم ديال هاد لو غاز اللي تكون، لان عندنا لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال ديال اش ديال هاد لو ديهيدروجين نقدروا نحسبوها. اذا هاد هي لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال. حنا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير في الحاله ديال لي غاز نقدروا نستعملوا لو فوليوم ديفيزي بار لو فوليوم مولير. من هنا كنجبدوا لو فوليوم دو H2 سي لا كونتيتي دو ماتيير فوا لو فوليوم مولير. لو فوليوم مولير ضروري خصهم يعطيوكم في التمرين، لان لو فوليوم مولير كيتبدل الا تبدلوا لي كونديسيون لا تمبيراتور غي لا بريسيون. لان هنا راه عاطينا في هاد لي كونديسيون ها شحال لو فوليوم مولير، وبالتالي كنحسبوا كنلقاو شحال لو فوليوم اللي تكون ديال لو ديهيدروجين. بالنسبه لكيسيون 5 quelle est la concentration en ion aluminium et ion H+. يعني غنحسبوا دابا لي كونسونطراسيون ديال لي زيون اللي عندنا هنايا. عندنا H+، او بالنسبه لا كونسونطراسيون دو H+ 0. علاش؟ لانه هو لو رياكتيف ليميتون. اذا هنايا نقدروا نزيدو هنايا الوغ H+ هو لو رياكتيف ليميتون. الا كان هو لو رياكتيف ليميتون يعني في ليطا فينال ما غاديش يبقى H+، وبالتالي حتى لا كونسونطراسيون ديالو غادي تكون نول. وتقدروا تحسبوها، يعني الا ما عرفتوش بحال هكا غادي تقدروا تحسبوا غادي تلقاو 0. وبالنسبه لا كونسونطراسيون ديال لي زيون d'aluminium، alors la concentration كنعرفوها هي la quantité de matière divisée par le volume. alors بما ان حنا بغينا نحسبوا la concentration في ليطا فينال، alors غادي نستعملوا la quantité de matière ديال Al3+ في ليطا فينال. ها هي في ليطا فينال هي هذه سي 2 x max. x max راه حنايا حددناه في الاول،
كنعوضوا بلي فالور. بالنسبه للفوليوم عاطينه لنا بالمليلتر، الوغ غنحولوه للتر. دابا في 10 لا بيسونس موان 3 وغنلقاو شحال لا كونسونطراسيون ديال لي زيون Al3+ في ليطا فينال. ندوزو ليكزارسيس 5. اون اوكسيد لي زيون يودير ايموا. الوغ فاش كنقولوا اون اوكسيد يعني هاد ايموا غتوقع لهم واحد لوكسيداسيون، وبالتالي ايموا راه هو لو ريدكتور. يعني حتى كون ما عطاوناش هاد لو كوبل، راه غير من هاد لو مو هذا اون اوكسيد نقدروا نعرفوا شكون هو لو ريدكتور، راه هو ايموا لان كتوقع ليه اوكسيداسيون. par les ions peroxyde disulfate. Les couples mis en jeu, عطاونا les couples اللي غادي يشاركوا في هاد لا réaction. Alors, afin d'étudier l'influence de certains facteurs cinétiques sur la durée de cette réaction, on réalise les 3 expériences suivantes. Alors, هنا في هاد التمرين غادي نبينوا les facteurs cinétiques اللي كيأثروا على l'évolution d'un système chimique. هنا عندنا 4 mélanges. فاش كيختلفوا هاد لي ميلونج كاملين، يعني كاملين كيتكونوا من هاد لي زيون هادو، ولكن الاختلاف كاين في لي كونسونطراسيون و في لا تمبيراتور. On détermine par dosage la concentration de diodes formée pour chaque mélange pendant la même durée. Les résultats sont regroupés dans le tableau suivant. Alors هاد لو tableau شنو عطاونا فيه؟ عطاونا la concentration de I2 يعني de l'un des produits de la réaction، لأن هاد I2 غادي يكون parmi les produits de la réaction. إذا عطاونا la concentration ديالو بالنسبة لو mélange 1، بالنسبة لو mélange 2، 3 et 4. ها هما les concentrations. 1. Écrire l'équation de la réaction entre les deux ions. Les deux ions يعني les ions d'iodure ou les ions peroxyde disulfate. دابا باش نكتبوا هاد l'équation de la réaction غادي نخدموا دابا لي دو دومي ايكواسيون بيسك راه عندنا لي دو كوبل اللي شاركوا في هاد لا رياكسيون. بالنسبه لو كوبل الاول I2 I- غنكتبوا لا دومي ايكواسيون. شكون اللي كيتفاعل سي لي زيون ديودور، يعني غادي نبدا هنايا ب I- سي لو ريدكتور. باش يعطينا I2 هنايا فو ملتيبليي بار 2 بور équilibrer l'élément chimique. بالنسبه لي شارج الوغ هنايا سي بلس 2 زيليكترون. دائما لي زيليكترون كيكونوا حدا لوكسيدون. بالنسبه للكوبل الثاني عندي فيه لي زيون بيروكسو دو سلفات، الوغ سي S2O8 2- مع SO4 2-. شكون اللي غادي يتفاعل هاد لوكسيدون؟ اذا غادي نبداو به S2O8 2- يعطينا SO4 2-. اذا هنا عندي 2 éléments de soufre غنضربو هنايا في 2 غادي تولي لي 8 éléments d'oxygène وهنا عندي 8. بالنسبه لي شارج هنا عندنا 4 شارج نيجاتيف وهنا عندنا 2 شارج نيجاتيف. الوغ في هاد لو كوتي هذا غادي نزيدو 2 شارج نيجاتيف يعني 2 زيليكترون وغادي نجمعوا لي دو دومي ايكواسيون بيسك هنا راه عندنا ميم نومبر، يعني راه ساهله غير كنجمعوا ما بين هاد لي رياكتيف وهنايا غيكون عندي لي برودوي. تعطيني سي 2 I- بلس S2O8 2- اللي غادي يعطيونا I2 plus 2 SO4 2-. Question 2. Quel est le facteur cinétique qui explique les résultats des mélanges 1 et 2 d'une part et les résultats des mélanges 3 et 4. Alors بالنسبة les résultats اللي لقينا غادي نشوفوا الميلونج 1 ونقارنوه مع الميلونج alors 1 et 2 نقارنوه مع الميلونج 2 كنلقاو بان لا كونسونطراسيون دو I2 يعني ديال هاد لو برودوي لا كونسونطراسيون ديالو في لو ميلونج 2 كبر من لا كونسونطراسيون ديالو في لو ميلونج 1. او دابا خصنا نقولوا علاش شكون هو لو فاكتور اللي تحكم لنا في هاد لا كونتيتي ولا في هاد لي كونسونطراسيون اللي تكونوا. علاش هنا لا كونسونطراسيون دو I2 كبر من هنا. نرجعوا دابا لو طابلو الاول اللي فيه لا كونسونطراسيون دي رياكتيف على ليتا انيسيال. اذا بالنسبه لو ميلونج دابا كنقارنوا ما بين لو ميلونج 1 et 2 غادي نشوفوا لي كونتيتي ولا لي كونسونطراسيون. بالنسبه لهاد لي زيون la concentration c'est 10 à la puissance moins 2. بالنسبه لو ميلونج 1 c'est 2 fois 10 à la puissance moins 2. حنا هنا لقينا بان لا كونسونطراسيون ديال هاد لي زيون في لو ميلونج 2 كبر من لا كونسونطراسيون في لو ميلونج 1. بالنسبه لي زيون ديودور alors بالنسبه le mélange 1 عندي 2 fois 10 à la puissance moins 2. بالنسبه le mélange 2 c'est 4 fois 10 à la puissance moins 2. دابا شنو كنلاحظوا بان لا كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف في le mélange 2
كبر من لا كونسونطراسيون انيسيال ديال هاد لي رياكتيف لو ميلونج 1. الوغ هادشي اللي كيفسر لنا هاد لي ريزولتا اللي لقينا. الوغ علاش لقينا هنا الكونسونطراسيون كبر؟ لان لي كونسونطراسيون انيسيال كانوا في لو ميلونج 2 اكثر من لو ميلونج 1. وحنا شفنا في لو كور بان الا كان لا كونسونطراسيون دي رياكتيف في ليتا انيسيال كانوا دي كونسونطراسيون اللي هما كبار، حتى لا فيتاس دو رياكسيون غادي تكون كبيره. اذا بطبيعه الحال الا كانت لا فيتاس كبيره حتى لي برودوي راه غادي يكونوا غادي يتكونوا في واحد المده اللي هي صغيره، غادي تكون لا كونتيتي د ماتيير ديالهم ولا لا كونسونطراسيون ديالهم كبيره. اذا هادشي اللي كيفسر هاد لو ريزولطا. اذا شكون اللي تحكم لنا لو فاكتور سينيتيك اللي تحكم لنا هنايا في لا فيتاس دو لا رياكسيون؟ سي لا كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف ا ليتا انيسيال. بالنسبه لو ميلونج 3 et 4، alors غادي نمشيو لو ميلونج 3 et 4 نقارنوا ما بين هاد لي كونتيتي ولا لي كونسونطراسيون دي رياكتيف. غنلقاو عاوتاني بالنسبه لو ميلونج 4 راه لا كونسونطراسيون كبر من لو ميلونج 3، وبالتالي هادشي علاش لا كونسونطراسيون ديال هاد لو برودوي كان في لو ميلونج 4 اكثر من لو ميلونج 3. بالنسبه لو فاكتور سينيتيك اللي تدخل هنايا، لا بالنسبه لو ميلونج 1 et 2 ولا le mélange 3 et 4 هو les concentrations des réactifs à l'état initial. 3 quel est le facteur cinétique qui explique les résultats des mélanges 1 et 3. alors d'abord بالنسبه le mélange 1 et 3 الا لاحظنا بان راه لي كونسونطراسيون ما كيتبدلوش، ولكن علاش لقينا في 1 لا كونسونطراسيون ديال I2 صغر من لا كونسونطراسيون في لو ميلونج 2؟ لان هنايا لا تمبيراتور هي اللي تحكمات، لا تمبيراتور في لو ميلونج 1 صغر من لا تمبيراتور في لو ميلونج 3. حنا شفنا في الدرس بان لا تمبيراتور كل ما كانت كبيره كل ما كانت لا فيتاس ديال لا رياكسيون كبيره، وبطبيعه الحال غادي تكون حتى لي كونسونطراسيون ديال لي برودوي غادي تكون في هذه الحاله كبيره، وبالتالي هنايا تحكمات لو فاكتور سينيتيك اللي تدخل هنا سي لا تمبيراتور. وميم شوز بالنسبه لو ميلونج 2 et 4. alors هنايا بالنسبه ل 2 et 4 ما تبدلوش لي كونتيتي د ماتيير ولا لي كونسونطراسيون ا ليتا انيسيال، شنو تبدل هي لا تمبيراتور. اذا لا تمبيراتور في لو ميلونج 4 اكثر من لا تمبيراتور في لو ميلونج 2، وبالتالي راه غادي تكون لا كونسونطراسيون دي برودوي في لو ميلونج 4 اكثر من لا كونسونطراسيون في لو ميلونج 2، لان لا فيتاس ديال لا رياكسيون غادي تكون بطبيعه الحال هنايا كبيره. اذا لو فاكتور سينيتيك اللي تدخل هنا باش نلقاو هاد لو ريزولطا هو لا تمبيراتور. 4 donc quel mélange la transformation est rapide. alors le mélange اللي غادي تكون فيه la transformation rapide وبطبيعه الحال اللي غيكون فيه حتى الكونسونطراسيون ديال هاد لو برودوي غيكون كبر، اذا سي لو ميلونج 4. ولا رجعنا لو طابلو غادي نلقاو بان لو ميلونج 4 هو اللي فيه لا كونسونطراسيون كبيره. الا قارناه مع لي زوطخ ميلونج اذا حتى هنا لا كونسونطراسيون كبيره، ولكن هذا فيه لا كونسونطراسيون كبيره وحتى لا تمبيراتور كبيره، وبالتالي حتى لا فيتاس غادي تكون كبيره، وبالتالي حتى لا كونسونطراسيون ديال I2 ديال هاد لو برودوي غادي تكون كبيره، وبالتالي سي لو ميلونج 4.